واش عمرك سمعتي بالعذاب النفسي؟ واش الدراري معكم شفت البوصر فيديو جديد اللي ما غادي يديروا هذاك اغرب حاله التعذيب النفسي. المهم ندخلوا، حنا ما غاديش نطولوا في الدخله، من اشتراك، like، share في القناه. نبداو. عندك سيدي التعذيب، هذاك التعذيب بالموسيقى. اول حاجة هو التعذيب بالموسيقى. كتعذب بالموسيقى كلشي غيبان لي باللي هذاك باللي ال plan غيكون عادي، فهمتي؟ زعما واه انت كتستمتع، فهمتي؟ ماشي كتعذب، غيكون ال plan عادي. ولكن يا سيدي دابا هما لا، اش كيديروا؟ كيحبسوا بنادم، كيحبسوه في واحد اللعيبة، كيدير ليه بحال هكا، كيحبسوه، كيكون ناعس، هو كيكون ناعس، فهمتي؟ كيكون ناعس، كيحبسوه يا سيدي، كيبقى داير ها كيكتفو، كيدير ليه يديه بحال هكا، كيبقى شادهم وكيدير ليه البيفان، دايرين عليه البيفان، دايرين اصاحبي، كيبقى سيدي دايرين عليه البيفان، فهمتي؟ بحال هكا. المهم وكيبقى يديروا فيه الموسيقى، كيجهدوها نيت مزيان، كيجهدوا الموسيقى نيت نيت، والو كيجهدوها هما. هكا سيدي دوزو للتعذيب الثاني. عندك سيدي التعذيب بقطرات الماء، كيعذبوا بقطرات. والله الا هذه قاس، هذه خايبة، هذه بالرجوله. الاولى ما تقسمها، الاولى كتبان، فهمتي؟ كتبان فيها الاستمتاع وداك الشيء. المهم هذه الثانية اللي هذه الثانية هادشي كيبقى يدير لك بحال هكا، كيبقى القطرات ديال الماء كيهودوا لك على واحد البلاصة هنا ولا هنا. المهم كيهودوا لك على واحد البلاصة، كيبقى كيحطوا وسط العابر بالماء، كيبقى يهود لك قطرة بقطره. انت راه غادي اعطي هاد الحالات كاملين كتحماق، كتولي هبيل بحال شي هبيل، كتقول ليه كتجعرو في الزنقة، كتقول ليه ولا هبال ولا هبال بحال هكاك. المهم عندك هادي راه خطيرة، عرفتي شنو هي؟ راه خطيرة، غتحمقك اصاحبي، راه تبقى يهود عليك الماء، تبقى دايرة قدر مثلا بحال هكا، تبقى يهود عليك الماء صاحبي، بحال هكا تبقى يهود عليك الماء ما جات. المهم ندوزو لهاديك رقم 3. عندك اسيدي هذاك التعذيب باللون الابيض. هادي ما تيقتاش، هادي ما تيقتاش. انت تبقى دير في اللون الابيض، لا لا صاحبي شنو، فهمتي؟ اللون الابيض ماشي عاوتاني يبقى. المهم ما كاينش الضحك، ما كاينش اللعب، كيفاش نشرح لكم دابا؟ ما كيفاش كاينش الهضرة، كيفاش نتوما ما احترموناش. ماشي تاع دابا بقى تشوف في اللون الابيض صافي، بقى تشوف في اللون الابيض صافي، فهمني يا صاحبي. صاحبي راه ماشي عادة صاحبي. اللون الابيض نقولوا قطرات الماء، إيه. نقول تدب الموسيقى، اي صار سارقه. والطرق ممنوعين في شي دول اللي كيستعملوا بحال مثلا كوريا الجنوبية، كوريا الجنوبية عندها كلشي. المهم عندك سيدي ندوزو سيدي حرمان، هذاك الحرمان من النوم. عندك سيدي نقول لك اش كيديروا، كيمشيو كيدخلوك واحد البلاصة بيضاء كامل، بيضاء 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 كامل، كي بيضاء كامل بحال هكا، غرفة بيضاء كامل مصبغه بالبيض، كلشي الحيط مصبغ بالبيض، السقف هو بيضاء حتى هي، السرير فاش كتنعس ولا هذيك الكلشي فاش كتنعس بيضاء، تنحرك بيضاء كلشي بيضاء. وهذاك وشنو كيديروا؟ اش هذاك شنو كيديروا؟ كينعسوا، ما كيتنعش بحال داك الفيديو مستر بيست، ما كتنعش، الضوء شاعلين كلشي ابيض، ما والو. هذا راه تقدر تحماق اصاحبي، تقدر تحماق. انت ما ناعش، انت ما ناعش وما ناعش شي تقدر ما تنعش، ولا تقدر تفروح تولي هبيل تولي مسطي. المهم تقدر، اي والله الا تقدر تولي مسطي بالله. المهم عندك عاوتاني تقدر تعذب، تكون كتهرب شي واحد الدغدغة ولا باش كيقول لها وحق الله اخا راه ما كنكذبش عليك، ولا صاحبي كنت كنهبل عليكم، الله خا الله خا هذاك بصح وحق الله. يقدر يعذب لك اصاحبي الدغدغة شي واحد، وحق الله بقى يهرفك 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 يهرفك، والله انت تقدر تحبس لك التنفس بكثر الضحك، تضحك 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 تحبس لك التنفس، وحق الله والله حتى كنهضر. انا في صحابي باش كنضحك، صافي باش كنضحك، ما كنضحك. التعذيب بالكيس عاوتاني عندك هذه ما عرفت. المهم ما وصلتش انا، ما حسبتش التعذيب بالكيس، ما عرفت، ما على هاد الطريقة ما عرفتش كيفاش، ما قلبتش في جوجل، ونبقى انا نقلب كل شوية، نبقى نقلب وبزاف كثرتو اصاحبي، نقلب كل شوية ولا ولا ولا. ما قلبتش. المهم ما عرفت. المهم هي ان انا عارفه واحد المعلومة انها كتستعمل في روما، كاينه في روما، هادشي اللي عارفه انايا صافي، هادشي اللي عارف. عندك سيدي شنو مازال؟ تعذيب هذاك بالبروده، كيدك واحد البلاصة جامدة بحال الفريغو ولكن هو بيت وفريغو، بحال قلتي داك الفريغو داك ديال الحوت، داك الكامل ديال الحوت كيكون بارد لداخل بحال هكاك، كتبقى بارد وما كتنعش. بعدا النعاس هذا الا ما نعستيش راه كطرا شي حاجه. المهم داكشي علاش ضروري النعاس. سير تنعس وليدي، سير، مابقاش تفرج فيا، سير تنعس، سير تنعس وليدي، مابقاش تفرج فيا. المهم عندك سيدي هذاك شنو مازال؟ هي عندك سيدي قلنا التعذيب بالبروده، واحد البلاصة كتبقى دايرة بحال البرد البرد البرد، تلقى هذه فاش كتبقى يشدك البرد كتبقى دايرة بحال هكا. عندك سيدي ندوزو الحالة وقيلا الاخيرة ولا ما عرفت. عندك التعذيب عن طريق، انا نقول لك كيفاش كيجرحوك. مثلا الا كنتي سجين اش كيديروا لك؟ كيجرحوك بحال كعادة وكيبقاو ضاغطين عليها وكيديروا ليها الملح. ناري ولا درتي ليها الملح وكيزيدوا ليها. وباش كيجرحوك؟ ماش كيديروا بوزوار، كيديروا فيها الثومه. ناري عرفتي ديك الجرح بها راه كتجرح وكتحرقو وكيدير ليها الملحة وكيبقى ضاغطين عليها. بحال مثلا دابا انا تجرحت هنا، كيدير ليها الملحه، كتجرح بعدا فيه الثوم، كيدير الملحة وكيبقى ضاغط عليها وكتحسي خوها بواحد الحر. هي راه كتعتبر من جسديا حيت كيجرحوك ولكن نفسيا، فهمتي؟ فهمت. المهم هذاك صافي الدراري، حتى انا غادي على الفيديو ديال دابا. تنساش دير معاك داك ال like، اشترك في القناه، راه حنا غاديين هادشي الدراري.